السلام عليكم معكم محمد إبراهيم وفي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نخدمو على لا كرياسيون ديال ان نوفو بوست افيك ادونيس جي اس. اول حاجه غير خصنا هو انه يكون عندي ان موديل اي ان فيشي دو ميغراسيون باش نقدروا نجينيريو اون تابل اللي سميتها بوست في لا باز دو دوني. ما عندناش في لا باز دو دوني اون تابل سميتها بوستس. دونك غنمشيو للبرامبت كوموند ديالنا وغادي اكزيكوتي لا كوموند سويفونت اللي هي ادونيس make to parent migration ou là directement créer un modèle, le nom ديالو يكون هو post ونديرو le tag -aim ou là hyphen migration. Generate, donc général le modèle ou général le fichier de migration. ماشي نشوفو هاد le fichier de migration باش نقدو définir la structure ديال هاد la table. le primary key هو وهنايا created at and updated at. Alors on crée le premier ou le deuxième champ, les radicaux de type string. Le nom ديالو هو title, le titre ديال le post. الثاني يكون هو السلاج والثالث يكون هو الكونتنت والكونتنت يكون de type text. قد نديفيني la relation ما بين post and tag بحال قلتي category. Donc شنو la relation هو انه chaque poste appartiennent à une seule catégorie. Et une seule catégorie peut avoir plusieurs postes. C'est une relation one-to-many. Le foreign key. Alors, باش نديفيني le foreign key, أول حاجة غير خصني créer le champ. Alors, table dot يكون de type integer. Le nom ديالو هو tag underscore id وخاص يكون insigned يعني ما يكونش négatif insigned ونعتبره هو l'index. La même chose غير خصني شكون هو l'auteur. باش نديرو l'auteur غير خصنا نديرو la relation مع la table users. Donc غادي ندير user underscore id. دابا غير خصني نكريي لي foreign key dot foreign. le nom ديال le champ الاولاني اللي هو foreign key هو tag underscore id reference. la référence ديالو هي la table tags primary key هو id. CTRL C CTRL V وغادي نبدل هنايا foreign key الثاني اللي هو user. la référence هي la table users id. super. donc on a défini d'abord la table post. alors نمشيو prompt command exécuter la commande suivante اللي هي adonis migration to parent run. enter. فوالا نمشيو نشوفو دابا في لاباز دو دوني ديالنا واش كاينه هاد لا تابل ولا لا. دونك هيدي سيكول اوبن. فوالا دونك لا تابل بوست ها هو الاي دي برايمري كي تايتل سلاك كونتنت تاج اي دي يوزر اي دي سو سون دي فورين كي والكريتد ات اند ابديتد ات. دابا جا الوقت اننا نكريو لو كونترولور. باش نكري لو كونترولور نعيطو ل prompt command. je clique sur un nouveau prompt command où je tape la commande suivante اللي هي adonis make to parent controller. le nom هو post. enter. alors يقول لي واش HTTP ولا الويب سوكيت. وي بيان سور حنا خدامين بال HTTP وغادي نمشيو نلقاو وسط اب كنترولر ان نوفو كنترولر اللي هو البوست كنترولر دوت جي اس. اول حاجه غادي ندير هو انني نكري جوج ديال لي ميثود. لا ميثود الاولى اللي غادي تكون مثلا سميتها create وغادي نديرو لامبورطاسيون ديال لوبجي فيو ونديفينيو لا ميثود. شنو غادي دير هاد لا ميثود؟ tout simplement il va retourner view entre parenthèses et le chemin ديال la vue. on va créer une vue تكون وسط un dossier مثلا نسميوه post et la vue سميتها create. et la deuxième méthode اللي غادي نتريتيو فيها la création اللي غادي يكون la méthode مثلا هي store. وفي هاد لو store غادي ندير لامبورطاسيون ديال كاع لي زوبجي اللي حنا محتاجين. اول واحد هو الريكويست باش نستقبلوا لي دوني. ثاني واحد هو الريسبونس باش نديروا لا ريبونس. ثالث هو السيشن وغادي نحتاجوا حتى لو اوث ونديروا لا ديفينيسيون ديال هاد لا ميثود. دونك بور لو مومون نو با ريتورني جوست كيلكو شوز. نكتب ستور. باش نيكزيكوتي هاد لا ميثود اولا هاد لا ميثود غير خصنا ليهم دي روت. نمشيو لو سيستيم دو روتاج اللي هو كاين وسط لو دوسي start ها هو route.js et on va créer deux routes. route dot la méthode اللي خصنا هي الgate. هنا لو chemin هو post slash create
غادي نديكلونشي بها لو كونترولور اللي هو سميتو post controller. لا ميثود هي create. بون راه دار لينا واحد لامبورطاسيون نحيدوها نعطيوها ان نو دونك as entre parenthèses single quote ونسميوها post dot create. غادي ندوبليكي هاد لا ميثود كونترول سي كونترول في. لا ديفيرونس سي كو هاد لا ميثود تمشي بالبوست و لو نو ديال لا روت نسميوها slash post. لا ميثود qui sera déclenchée هي store و حتى النيم ديال لا روت نسميوها post store باش يكون significatif. Alors Host Views on va créer un nouveau dossier نسميه مثلا posts و store غادي نكريي une vue new file قلنا غادي تكون create .h. ناخدو le même contenu ديال login CTRL A CTRL C نرجعو لهاد لا فيو اللي هي create.h ونحاولو نديرو التعديلات ديالنا. الوغ اول حاجه هو اللاي اوت ديالنا هي ماستر. الكونتنت ايفيكتيفمون الرو غادي تكون الرو نعطيوها 4 ام اكس اوتو. بون نعطيوها مثلا 6 و لو ريست غيكون ام اكس اوتو مارجين ليفت رايت. و بعد غادي نحيد هاد لوغين ندير مثلا new post. لو نو ديال لا روت ماشي هي اوت لوغين مي هي post دوت ستور وغنمشيو لا ميثود post. شنو هما لي شون اللي حنا محتاجين؟ ما محتاجش انا ايميل مي محتاج نبدلوه بلو تايتل مثلا. دونك كنحيد هادشي كامل اللي كاين هنايا ونعدل عليه بلاصه ايميل وندير ليها تايتل. on va dupliquer هاد لا ديفيزيون ديال تايتل. لو سلوك غادي يتجينير اوتوماتيكمون دونك سي با لا بين انا نديرو لي انبوت ديالو مي غير خصنا واحد سيليكت. دونك غادي ندير هنايا تاغ الانبوت ما غاديش يكون انبوت هادي غادي يكون دو تيب سيليكت. دونك نديرو واحد سيليكت و سيليكت غتكون وسطها لي اوبشنز. دونك اوبشن وغادي نبوكلي على هاد الاوبشن. دونك باش نبوكلي تو سامبلومون راه ديجا عندنا السايد بار عندنا الاتش. الوغ نبوكلي على هاد لوبسيون اللي كاينه عندنا وسط السيليكت ونجيبو حتى لا فيرميتور ديال الاتش بواحد تابولاسيون. الوغ هنا اون فا مونسيوني لو اي دي دونك تاغ دوت اي دي و لو كونتوني اللي غادي تافيشا نافيشيو لو نيم ديال لو تاغ. دونك نديرو تاغ دوت نيم. بون هاد سيليكت خصو يكون عندها ان نون نسميها تاغ. الاي دي تا هو نعطيه تاغ والفور نعطيوه تاغ. ناخدو حتى لا كلاس نحيدو كاريمون دابا هاد الانبوت ونخليو فين غيتافيشا لو ميساج ديغور سوف كو غير خصنا نبدلو هنا بلاصه تايتل نديرو بلاصه تاغ اللي هو لو نون ديال سيليكت ونابليكيو عليها لا كلاس اللي بغينا بك الفورم كونترول انغيستري. دابا غيبقى ليا لا بارتي ديال التكست اريا اللي يكون فيها الكونتنت. دوبليكي لا ميم شوز اللي كاين هنايا او نيفو ديال لا ديفيزيون وتحت هاد السيليكت. بون غادي نحيدو هاد لا ديرنيير ديفيزيون وغادي ندوبليكي لا ديفيزيون اللي كانت ديال الايميل وندير مثلا هنايا بادي. هير هو غادي نحيدو هاد الانبوت كاريمون. ملي باش نحيدو هاد الانبوت غادي نحاول ناخد لا كلاس نحتاجها كنترول اكس ونعوض هاد الانبوت كامل غادي نعوضو بالتكست اريا. دونك تكست اريا لي لو نون ديالو لو اي دي حتى هو غيكون هو بادي. الكولون غنحيدو لو نومبر دو كولون. لي روز غادي نديرو مثلا 4 ولا 5 ديال لي روز ونابليكيو لا كلاس ديالنا ونبدلو هنايا بلاصه تايتل غادي نعوضوها ببادي. حتى هنايا نسينا هاد التاغ نعوضوها بتاغ. هنايا لو بوطون ما غاديش نخليو بوطون وحتى هاد لا ديفيزيون كاريمون غتحيد وهاد لو بوطون ما تكونش لوغين مي غتكون مثلا اد بوست
و بلاصة warning نقدو نديروها success. فوالا دونك هذا هو لو فورمولير ديالنا. الوغ باش نفيزواليزيو غادي نمشيو نرجعو للسايد بار. كنا درنا واحد لو بوطون وهذا نقدو نحيدو حنايا كاريمون هاد لو بوطون نعاودوه بانكر. غادي ندير هنايا الانتربولاسيون ديالاش ديال route et le nom de la route اللي سميناها حنايا posts dot create. يلا اجي نتيستيو ونشوفو اسكو ça marche ou pas. refresh, je clique. alors view is not a function. oui effectivement. alors غادي نرجع هنايا ماشي view directement mais dot render. enregistrer. ونرجعو encore une fois refresher هاد la page. je clique sur new post. voilà donc عندي new post. عندي هنايا le champ title. عندي les tags ديالي ها هما اللي هو sous forme de select. وعندي body. je pense que déjà عندنا مابليكين واحد المارجين. voilà نحيدو هاد المارجين توب ونمشي نشوفو دابا كي غيبان. voilà مزيان. نقدو على بلاصة اننا نديرو هنايا 6 نقدو نخليوها 12 كاملة ويبان الفورمولير شاد لا بارتي كونتنت كاملة على هاد الشكل هذا. اون فوا جو كليك سور نيو بوست تعطيني هاد لو فورمول ديالي. ولاحظوا معايا بان لي تاكس يطلعوا اوتوماتيكمون. بغيتكم تقولوا لي في لا بارتي كومونتير كيفاش تطلعوا هاد لي تاكس اوتوماتيكمون ساشون كو في لا ميثود كرييت ما تنديرش لامبورطاسيون ما تنانجيكتيهمش هنايا كوم دي دوني في لا فيو كرييت. اوكي خليو لي في لا بارتي كومونتير ديال هاد لا فيديو كومون سا سباش. شرحوا لي كيفاش تطلعوا هاد لي تاكس اوتوماتيكمون. نشوفكم واش فاهمين واش رديتوا البال على حسب لي فيديو اللي شفنا ديجا ديال ادونيس. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نديرو لو تريتمون ديال l'enregistrement ديال un nouveau post في la base de données via le formulaire new post. السلام عليكم.